علي يا علي يلعشنا على منك. بس الله ومحمد اعلى منك. انا ادري حيدر اعلم انك امام وبيك انا موثق صلاتي. اصول بيك على الجاحظ صلاتي، زكاتي، حجتي، صومي، صلاتي. الاله بحبك اعمالي قبلها. ولي الله. يمن جبريل لعتابك قبلها. الشجاعة البيك ما صارت قبلها ولا صارت يا ابو الحملة بعدها. معاجز يعجز لساني بعدها. بعدها بخير دنيانا بعدها. وبعدها الطيبة ظلت لسه فينا. بكراماتك يحدث لسه فينا. بحور وعيب نخضع للسفينة. على العزة يا حيدر علمتنا. بعلامات المفاخر علمتنا. اللي ودك على ضدك علمتنا. فرحت نفرح ونستر كلمة السر. وشكرنا الرب عسرنا كلمة السر. سر الليل عدنا وكلمة السر علي عالي على كل عالي علينا. علي وبيك على العالم علينا. علي وحبك فرض واجب علينا، فرض واجب شرف حبك ولا طويل هو طبعا. انا ازور بيه الامام علي دائما. احسنت ابو الحسن، فحتى ما ناخذ من وقت البرنامج. لا بيك البركة حبيبي. فقصدي انه هذا كتبته في المغرب، ما حد يتوقع واحد يروح المغرب يكتب هيك الشعر جميل وكذا. انت بعد عاشق لابو الحسن سلام الله عليه. انا اينما اذهب وياي علي بن ابي طالب سلام الله اللي هو وجه الله، فاتمنى ان تكون رحمه الله وياي في كل مكان، وهو لا شك هذا. يا رب.